يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأمشان. قبل ما نبدا إن شاء الله الحلقة ديال اليوم، بغيت غير نعتذر للإخوان لأنني مبقاش كنزل فيديوهات في القناة، لأن كما كتعرفوا إخواني أخواتي، البداية ديال العطلة الصيفية، والأغلبية ديال الإخوان والأخوات يعني ما غاديش يكونوا مهتمين بالتمارين في هاد لا بيريود هادي. داكشي علاش قلت انني غادي نخلي واحد المده عاد ان شاء الله غادي نستأنف التنزيل ديال الفيديوهات. وكذلك اللي خلاني انني نتردد ما نبقاش ننزل الفيديوهات بزاف، لان التفاعل ما بقاش بزاف كما كان سابقا في الاوقات ديال الدراسه. ومن بعد ان شاء الله غادي نعطيو للاخوان دونك فرصه ديال انهم يستغلوا دونك العطله ديالهم ويعاودوا يجددوا الطاقه ديالهم للموسم القادم ان شاء الله، ونستأنفوا ان شاء الله التمارين ديالنا. النقطه الثانيه اخواني اخواتي هو ان في بعض الاحيان غادي نبقى ننزل نشارك بعض الالعاب اللي هما ديال الاندرويد، يعني غتكون مشاركه معكم الاخوان اللي كانوا مهتمين يعني بهاد الالعاب، يعني غادي يشوفوا لي فيديو في لاشين. الاخوان اللي ما عندهم حتى شي اهميه بهاد الالعاب هادو دونك يتجاوزوهم ويمروا عليهم دونك مرور الكرام، ويستناو التمارين ان شاء الله اللي جايين من بعد. هادو هما زوج النقاط اخواني اخواتي اللي بغيت نشير لهم. في هذه الحلقه ان شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين بسيط بزاف ديال البرانسيپ دو باسكال، اللي غادي تلقاوه ديجا في المدونه كما العاده. دونك هو هذا التمرين فيه زوج ديال الاسئله غادي نذكروا فيه غير العلاقه او لو برانسيپ دو باسكال، وكيفاش كنديروا نحسبوا دونك لا بريسيون اونتر دو بوين. داكوغ. وكيفاش نحسبوا كذلك لا فورس à une profondeur donnée. داكوغ. دونك اخواني اخواتي ما غاديش نطول عليكم، من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نبداو التمرين ديالنا، ما تمشيوش بعيد. كنرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. التمرين كما شفتوه في المدونه هو هذا. غادي نقراو ان شاء الله لي نونسي ديال التمرين، ومن بعد نشوفوا العناصر ديال الاجابه. En 1962, le bathyscaphe atteignait une profondeur de 9592 mètres dans la fosse de Coril. Donc, le bathyscaphe هي هاد l'engin اللي عندنا هنايا في ليماج، ولا اللي كنسميوها حنايا باللغه العربيه الغواصه. دونك عندنا en 1962 وصلت لواحد لا بروفوندور ديال 9592. داكوغ. Deux questions غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليهم. Calculer la pression de l'eau à cette profondeur et calculer la force exercée par l'eau sur le panneau de ACS arrière, celui étant assimilé à un carré de 60 cm de côté. Donc هادو هما زوج الأسئلة اللي غادي نحاولوا إن شاء الله نجاوبوا عليهم. Les données عطاونا la masse volumique de l'eau de mer هي ρ eau de mer égale à 1025 kg par mètre cube. وعطاونا l'accélération de pesanteur G اللي هي معروفة 9,81 متر par seconde au carré. دونك باش نقربوا الاخوان والاخوات الصورة اكثر، عندنا هاد لا فوتو اللي كاينه هنايا واللي كتشرح لنا لو برينسيپ اللي غادي نتبعوه ان شاء الله باش نحسبوا لا بريسيون وباش نحسبوا لا فورس. دونك كما كتلاحظوا اخواني اخواتي، السطح ديال البحر اللي عندنا هنايا عنده واحد لا بريسيون اللي هو لا بريسيون اتموسفيريك، لان عندنا هنايا لير، وعندنا لونجين ديالنا ولا هاد الغواصه ديالنا واصله لواحد لا بروفوندور ديال 9592 متر. دونك حنايا لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نحسبوا لا بريسيون في هاد لو بوين اللي وصلت لها هاد لونجين هادي،
ونحسبوا كذلك لا فورس ابليكي على داك لو بانو اس ا اس اللي عطاونا في السؤال الثاني. بالنسبه لو برينسيپ دو باسكال كنت شرحته سابقا في تمرين سابق بواحد الطريقه اللي هي مفصله. غادي نخلي لكم ان شاء الله اللين ديال لا فيديو ديال هذا التمرين في لا ديسكريبسيون بالنسبه للاخوان اللي كانوا باغيين يتذكروا هذا لو برينسيپ في واحد التمرين اللي هو ديتايي اكثر من هذا التمرين هذا. وان شاء الله غادي الا شفتوا داك لا فيديو هذاك التمرين يعني اونتر بارونتيز غادي يكون توضح لكم يعني الصوره اكثر بهاد يعني كيفاش كنديروا نابليكيو هاد العلاقه هادي. داكور دونك غادي نحاولوا ان شاء الله نحسبوا لا بريسيون في هاد لو بوين هادي en appliquant le principe de Pascal. Donc le principe de Pascal qui dit la différence de pression entre deux points égale la masse volumique du fluide fois l'accélération de pesanteur fois la hauteur. D'accord. Donc la hauteur هو la différence ما بين هاد لو بوين اللي عندنا هنايا وهاد لو بوين اللي عندنا هنا. مزيان. دونك عندنا لا بريسيون P1 معروف هو لا بريسيون اتموسفيريك لان عندنا لو بوين 1 هي هادي ولو بوين 2 يعني لا بريسيون P2 هو اللي كنقلبوا عليه في هذا السؤال. دونك انطلاقا من هذه العلاقه هذه غادي تصبح لنا لا بريسيون P2 ايكال لا ماس فوليميك فوا جي فوا اش بلس P1. داكور دونك عطاونا لا ماس فوليميك de l'eau de mer وعطاونا l'accélération de pesanteur وكذلك عندنا la profondeur. Donc غادي ندير une application numérique غادي نجبر ان la pression P2 égale à 1025 اللي هي la masse volumique fois 9,81 اللي هي l'accélération de pesanteur fois 9592 اللي هو la profondeur plus 101325. Donc هاد la valeur هذه هي la valeur ديال la pression atmosphérique. D'accord. Donc la pression atmosphérique بالباسكال. Donc من بعد une application numérique غادي نتلقى ان la pression في هاد le point P2 égale 96 460 093 باسكال. دونك واحد لا بريسيون اللي هو انورم يعني واحد لا بريسيون اللي هو كبير بزاف. الا حولناه للبار غادي نجبروا P2 égale 964 بار. دونك هذا واحد لا بريسيون اللي هو كبير بزاف. الوغ اخواني اخواتي الا كنا حسبنا لا بريسيون غادي نقدروا نجاوبوا على السؤال الثاني اللي هو لو كالكول ديال لا فورس. كنعرفوا ان لا بريسيون باغ ديفينيسيون سي اون فورس ابليكي ا اون سيرفاس يعني اننا من كنطبقوا واحد القوه على واحد لا سيرفاس عندنا يعني كنطبقوا عليه بريسيون. مزيان. Alors, la pression est liée à la force par P2 égale à F2 sur S. Donc, comme on a une force appliquée à une surface. وبالتالي la force ديالنا F2 اللي كتطبق على le panneau ديالنا SAS égale P2 fois S. Donc la surface عطاونا le côté ديال هاد le carré ديالنا égale à 60 cm. يعني انني غادي ندير 60 سنتيمتر فوا 60 سنتيمتر. داكور يعني هي 0.6 متر لو تو او كاري. دونك حولت هنايا للمتر وبالتالي غادي نتلاقى ان لا سيرفاس ديالي ايكال 0.36 متر او كاري. وندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان لا فورس F2 ايكال لا بريسيون P2 اللي خرجناه في السؤال الاول فوا لا سيرفاس. وبالتالي la force égale 34 725 633,48 نيوتن. دونك هذه واحد لا فورس اللي كبيره بزاف. دونك بالنسبه للاخوان اللي كانوا اول مره كيشوفوا هاد لو تيب ديال لي زيكزارسيس يقدروا يدخلوا لجوجل ويشوفوا لي زانفورماسيون ويشوفوا دونك معلومات اكثر على هاد لو تيب ديال لي زونجان اللي كيوصلوا لواحد لا بروفوندور اللي هو انورم. حتى لهنا يا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا. نتمنى انكم تذكرتوا معنا لو برينسيپ دو باسكال. وكما قلت لكم يا اخواني اخواتي غادي نخلي لكم ان شاء الله لو لين في لا ديسكريبسيون ديال التمرين السابق اللي خدمنا فيه واحد التمرين ديتايي على هذا لو برينسيپ.
نتمنى لكم مسيره موفقه في الدراسه ديالكم ان شاء الله. ما تنساوش انكم الا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديال بي ام شان تشتركوا في القناه باش يوصلكم ان شاء الله دائما الجديد ديالنا، وكذلك شجعونا بلاي لايك باش نستمروا دائما في العطاء. نتلاقاو مره اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.